الله أكبر. الله يسترك يا رب. الله يحميك. السلام عليكم. تركي تركي تركي. الحمد لله الحمد لله. الله نصرنا الحمد لله. الله يستر علينا. السلام عليكم. خلاص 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 خلاص. ولد؟ لقب محمود. ما اسمك؟ محمود؟ محمود لقب عمه. هذا عمه عمار؟ محمود. محمود؟ هذا عمه. ضحك على عمه. قول له مرحبا عمه. قول له مرحبا. مرحبا مرحبا. محمود؟ ضحك على الكبير. محمود مرحبا. مرحبا. شلونك؟ قول له ابويا بتركيا. محمود شلونك؟ قول له ابويا أنا تركي. ابويا بتركيا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله الله يوفقكم ابوي. ما شاء الله ما شاء الله. هذا ابو تركيا. ها؟ هذا ابو تركيا. تركيا؟ لا مشكلة مشكلة ما مشكلة خلاص.